مالك سوى اختك، يطول الهرج او ينقسم، وهي ما لها غير فيك تعلق امالها. ان طبت طابت معاك وقيل لك والنعم، وليا تردت فعولك شانت احوالها. احرص عليها قبل يلحق ضيق وندم، لا تقول كبرت خلاص ومالي وما لها. من يومها طفلة تشد فيك العزم من قبل تلبس عبايتها ولا شالها، والحين يوم كبرت تبيك اخوها الشهم تفخر بصيتك وهي في بيت رجالها. ان كان ما تعزها لا تقول ما هو مهم، لا تنتظر عزها من عمها وخالها. خلك اذا احتاجتك سيف يقص العظم ودرع على كل هرج بالقفا طالها. بادر بوصلك وحث النفس قبل القدم، واحذر اذا ضقت منها تقطع وصالها. الله. الواجب انك تنشدها وهذا العشم عن كل هم تشوفه مشغل بالها. والله لو انك تلف الكون كله قسم انك ما تلقى ما بين الناس امثالها.